أسقط لويس دي لا فوينتي المدرب المؤقت لمنتخب إسبانيا اللاعب إبراهيم دياز من القائمة النهائية لمباراتيه المقبلتين أمام النرويج واسكتلندا، بعدما كان قد وضع اسمه في القائمة الأولية كردة فعل على اهتمام الناخب الوطني وليد ريغي باستقطاب اللاعب لحمل قميص الأسود. وأعلن لافوينتي اليوم عن اللائحة النهائية لمواجهة النرويج واسكتلندا بحساب تصفيات كأس أوروبا، والتي عرفت عدم إدراج اسم اللاعب إبراهيم دياز فيها. وعلق لويس دي لافوينتي عن عدم استدعائه إبراهيم دياز للمشاركة في المباراتين المقبلتين قائلا: من يريد أن يلعب لمنتخب إسبانيا عليه أن يأتي راكدا ويكون مستعدا للدفاع عن لاروخا 100%. وبدوره كان ريغي قد أسقط دياز من اللائحة النهائية لوديتي البرازيل والبيرو، معلقا: دياز لاعب بجنسيتين، كان بيننا حوار صريح، نحن لسنا في نقاش، من يرغب في الحضور للمنتخب مرحبا به، وليس علينا أن نضغط على اللاعبين، هنالك العديد من مزدوجي الجنسية الذين عليهم الاختيار، هنالك من يقومون بذلك بسرعة وهنالك من يأخذ وقته، وعليكم أن تعلموا أن اللائحة تضم أسماء فقط قررت اختيار المغرب والدفاع عليه.